Salam alaikum. Me voilà de retour avec une nouvelle recette. اليوم بغيت نبارطاجي معكم la recette ديال les beignets américains اللي تسميهم les donuts avec un glaçage من الفوق. دونك خليكم معايا تشوفوا شنو غنحتاجو في هاد لا recette هادي très simple وفريمون الوليدات يحماقوا عليها حيت لو glaçage ممكن لكم ديروا فيهم différentes couleurs ممكن لكم ديروا دي vermicelles ديال ديفيرونت كولور حتى هما فوق منه لا ديكوراسيون ليبر افو كل واحد يدير على حسب شنو عنده في الدار. دونك نبداو باول حاجه غادي نحتاجو واحد 5 ديال الكيسان ديال لا فارين. انا ديما تنصحكم تبغدوا لا فارين ديروا واحد لا فارين اللي تكون كاليتي ديالها مزيانه باش الحلوه تصدق لكم مزيان. انا كنستعمل هذا كيصدق لي مزيان. دونك قلنا 5 ديال الكيسان ديال لا فارين، واحد 7 ديال المعالق كبار ديال السكر، غنحتاجو واحد شويه ديال الملحه، واحد كوييره كافي، واحد المعلقه ديال الملحه، غنحتاجو تقريبا 4 ديال المعالق صغار ديال الخميره. اللي عنده لا لوفور سيش يستعملها، انا 3 نورمالمون تنستعملها هاد المره عندي هي هادي البلديه دونك غادي نستعملها. غنحتاجو واحد الخنيشه، واحد ساشي ديال لافاني، غنحتاجو جوج ديال البيضات وواحد الخماره. دونك هذه هي اول حاجه غادي نستعملوها. وتا اخر مرحله وغادي نزيدو تقريبا واحد 2 كويير سوب، جوج معالق كبار ديال الزبده يكونوا كما تنقولوا في حراره ديال المطبخ. ها هي هذه غادي تشوفوني كيفاش نستعملها، ما غاديش نخلطها في الاول، نخليها حتى الاخر. دونك خليكم معايا باش تشوفوا لي زيتاب دو بريباراسيون ديال لو دونوت. وبور لو غلاساج نخليوه حتى من بعد نوريكم الطريقه ديال بريباراسيون ديال لو غلاساج. لا روسيت بغات تبارطاجيها معكم بنتي، قالت لكم والو هي اللي بغات بريباري لا روسيت وبغات تبارطاجيها معكم في يوتيوب، دونك غنخليها هي غادي تبريباري لا روسيت. هنا راه دارت 5 ديال الكيسان ديال لا فارين، كاس ديال العنبه، هما 5 ديال الكيسان ديال هذا ديال الطحين. ومن بعد غادي تزيد عليهم داك 7 المعالق ديال السكر، وزيد واحد المعلقه صغيره ديال الملحه، وزيد واحد الساشي ديال لافاني، وهنا غدير واحد جوج معالق ديال الخميره. هي تقريبا كما قلنا خاصنا 4 كويير كافي، جوج معالق كبار، سمحوا لي نقول 4 ديال المعالق اللي هما صغيرين، دونك تقريبا واحد جوج معالق كبار. غادي تزيد واحد خماره، نحل بدا مزيان. ومن بعد غادي تزيد جوج بيضات. هادشي كله غادي نخلطوه بالحليب بيدينا مزيان، تنساليو عاد نزيدو الزبده اللي قلت لكم. نخلطوا دابا لي زانغريديون ونبقى نزيدو الحليب بشويه بشويه. قلت لكم 220 مليلتر ديال الحليب يكون شويه دافي باش داك الخميره المعجونه تذوب.
غنزيدو الحليب شويه بشويه حتى تجمع لنا العجينه. عاوتاني الحليب على حسب النوعيه ديال الطحين اللي استعملتيوه، كاين الطحين اللي تيشرب وكاين الطحين اللي لا، على حسب لا كاليتي ديالو. حنا غنشوفوا دابا تقريبا شحال غادي يخصنا ديال الحليب. الا ما قدناش الحليب نكملوا واحد شويه ديال الماء. فوالا ها هي تجمعت ليا لاباط. 220 مليلتر ديال الحليب اللي قلت لكم كفاتني باش جمعت ليا هاد كما قلنا 5 الكيسان ديال الطحين ديال العنبه تيجمعوا 220 مليلتر ديال الحليب. صافي بعد دابا ما جمعت العجين ديالي غادي نزيد عليها داك 2 معالق كبار ديال الزبده على طومبيراتور امبيونط، كون ديجا جبناها بحراره المطبخ. صافي وندلكوها مزيان ونخليو العجينه ديالها ترتاح واحد 40 مينوت 40 دقيقه، وعلى حسب الجو كي داير. الجو ملي تيكون سخون ماشي بحال الجو ملي تيكون بارد. خاص داك الزبده تدخل مزيان في العجينه ديالنا، هي اللي تترجعها هكاك رطبه. واللي عنده العجانه البيترا يخدم فيها. انا راه عندي ولكن سبيسيالمون بغيت نخدمها بيدي باش نوريكم. حتى اللي ما عندوش العجانه ممكن يصوب لي دونوت. نغطيها بان فيلم اليمونتير ولا واحد بلاستيك غذائي دابا مزيان، ما نخليوش الهواء يخرج، ونخليها ترتاح كما قلت لكم واحد 40 مينوت وعلى حسب الجو كي داير. فوالا من بعد ما خمرات نقرب لكم التليفون هادي. ها هي العجينه ديالنا خمرات مزيان. غادي نرشي شويه ديال الطحين، نجمع هاد لاباط وغادي نطلقها بالمدلك، ابلاتيها ونقطع دواور ديال لي بيني لي رونديل. نحيدو منها شويه داك الهواء. فوالا هذه هي لا تيكستور ديال بعد ما ارتاحت. من بعد غنقطع لاباط ديالي بهاد لومبورط بياس على حسب العبار اللي بغيتيو نتوما لو بيني يجيكم. ومن بعد عاد ندير واحد لو طخو الوسط باش يشكل ديال لي دونوت. اللي بغاو دي بيني سامبل يخليوهم بحال هكا، سينو نوريكم. فوالا انا ما عنديش لومبورط بياس، خدمتي بهذا واللي غادي نخدم به ما بقاش بلوكي. وهذه ما نضيعهاش، غادي نخليها حتى هي غنخدم بها. فوالا ونكمل بهذه الطريقه هذه حتى نكمل لاباط ديالي كلها. هذه غادي ندير ليها لو طخو الوسطاني صغير كما لاحظتيو، راني ما عنديش نوبورط بي صغير دونك خدمت غير بواحد الغلاقه. ها هي الكاميرا.
غنكمل بهاد الطريقه هادي تنسالي الكميه كلها اللي عندي. فوالا لاباط اللي بقات نعاود نجمعها ونعاود نخدمها عاوتاني، ما نضيعوهاش. نجمع مزيان وتعاود تخدم ونعاود نطلقها. هاد الكميه كتخرج واحد الكونتيتي اللي هي كافيه ديال لي دونوت، ما فيها الخير والبركه. فوالا نجمعت لاباط ونعاود نطلقها. فوالا هذه هي لا كونتيتي ديال لي دونوت اللي خرجوا ليا. كما لاحظتي هادو جربتهم بواحد لومبورط بيس اللي هو كبير، من بعد لقيت عندي واحد لو بوشون ديال واحد القريعه، دونك خدمت بها، هي اللي عطاتني هاد لي طرو بحال هكا. صافي نغطيهم واحد 10 مينوت. ديجا هادو الاولانيين اللي حطيتهم كما لاحظتي راهم ديجا بداو يخمروا. اون اتوندون غادي ندير الزيت تحمى مزيان ونبدا نقليهم. من بعد ما سخنت الزيت شويه غادي نبدا نقلي لي بيني ديالي. ناخذ شي وحده باش نشوف ديجا واش الزيت سخنات ولا مازال. لا كونتيتي اللي خرجت ليا ديال لي دونوت فوالا هما هادو. دونك دابا غندوزو باش نوجدو لو غلاصاج. الوغ بور لو غلاصاج غنحتاجو لو لي كونسونطري، الحليب مركز محلى، نحتاجو الكاكاو، هذه اليده الاولى. كون ممكن تستعملوا شوكولا اما نوتيلا، انا عندي هنا تويكس، عندي نوتيلا. هذا لو كولورون اليمونتير لقيت عندي هذا هي لو روز، نزيدو حتى هو مع الحليب مركز محلى باش يعطي لا كولور. وهادو داك لي بتي ديكوراسيون هكا دي بول تنديكورو بهم هكا اون روز، وهذا بور دوني لا بريونس. وكل واحد على حسب شنو عنده. دابا انا هادشي هو اللي عندي في الدار دونك غادي نخدم به. نبداو ناخذو من الحليب مركز محلى، ناخذو منه واحد الكاس. هاد لا كونتيتي اللي خديت ديال الحليب مركز محلى غنقسمها على جوج، حيت بغيت واحد شويه ندير فيه الشوكولات وواحد شويه ندير فيه داك لو كولورون هكا روز باش نزعم هكا لي زونفون ياخذوه. غنحاول ناخذ واحد لا بيتيت كونتيتي هكا. فوالا داكشي اللي بقى انا قسمتهم هنا على جوج. واحد المعلقه باش
نزيد على هذا الخليط الاول واحد معلقه كبيره هكا ديال الشوكولا نحلها. كاكاو نخلطو مزيان مع الحليب مركز محلى باش يعطي هكا ليفي شوكولاتي اللي هو اللي غادي نديكوريو به لي دونوت ديالنا. كل واحد يدير على حساب النكهه اللي تيبغي. هذا هو لافونتاج لي دونوت ممكن ديكوريوهم بالشكل اللي بغيتي وعلى حسب شنو عندكم. دونك انا هادشي هو اللي موجود عندي في الدار، دونك غادي نخدم بهادشي اللي عندي. فوالا هادي هو اللي درنا فيه الشوكولا. لا كونتيتي الاخرى غادي ندير فيها كولورون اليمونتير. عندي داك لو كولورون هكا روز، كما تعرفوا بزاف لي دونوت تيجيو في لا كولور هكا روز. نزيد بشويه بشويه حتى نشوف لا كولور اللي غادي تبغي تعطيني. فوالا هاي لا كولور. اللي بغاها بلو فونسي تزيدوا لا كونتيتي ديال الكولورون اليمونتير على حسب شنو بغيتي. سي بون هما لي ميلونج هما موجودين. دابا نبداو دابا. فوالا نبداو لو بروميير ميلونج ديال الحليب مركز محلى مع الشوكولات. نغطسوهم هكا مزيان. فوالا نقرب لكم باش تشوفوا هكا لو ريزولطا. قاد لكم كاميرا باش تشوفوا مزيان. كمل توجور بالحليب مركز محلى مع كاكاو. نكملوا بهذه الطريقه هذه تنكملوا الكميه اللي عندنا ديال لي دونوت. فوالا هما نقرب لكم شويه الكاميرا. هادو درتهم بلو روز. عندي هاد لي بيتي بيرل نزوق بهم. اللي عندكم لا فيرميسيل انا الصراحه ما عنديش، ودابا مع العيد اغلبيه ديال الحوانت هكا سادين اللي قريبين ليا، دونك خدمت غير بهادشي اللي عندي في الدار. لا فيرميسيل تجي مزيانه فيها. فوالا نخليهم تاين يشدوا في راسهم مزيان. نخليكم بعدا تشوفوا كيفاش تيجيو دايرين من الداخل، خفيفين ومشيشين مزيان. ها نتوما نقرب الكاميرا رطبين تيجيو بزاف، تعجبوا الوليدات الصغار سورتو مع هاد لي ديكوراسيون. دابا انا هادو تنخليهم يشدوا في راسهم مزيان وعاد نبريزونطيهم في لاسيت. فوالا هذا هو لو ريزولطا ديال لي دونوت. تيجيو زوينين وتعجبوا لي زونفون سورتو لا خدمت بزاف على ديكوراسيون. انا ما درتش انا غران شوز كوم ما عنديش لا فيرميسيل لا والو، دونك درت يلاه لي كونسونطري الحليب مركز محلى وخدمت بلي كولور. فوالا نتمنى على غسيل اليوم تكون الاعجاب ديالكم، وما تنساوش ديروا لايك الا عجبتكم لا فيديو وتابوناو في لاشين ديالي. يا لا بروشين. ما تنساوش تدخلوا عندي لو كونت انستغرام غنخليه لكم في صندوق الوصف.